والله نحن لا نبكي، والله نحن لا نبكي، والله نحن لا نبكي. نحن نقول مبروك والتبريك لشهدائنا والذي مجروحين، لأنه هذا حياتنا. ولا تقولوا لمن يقتل في سبيل الله أموات بل أحياء ولكن لا تشعرون. نحن نريد أمن، نحن نريد استقرار في المنطقة، لكن لا نعطي إذن أكبر إرهابي رئيس الهند مودي وجيشه هو يلعب مع أمن هذه المنطقة. نحن نريد من الأمم المتحدة، ونحن نريد من مجلس التعاون الإسلامي، ونحن نريد من منظمة التعاون الإسلامي، هم ينظرون ويقفون ضد هذا الظالم الكبير. لأنه باكستان منذ أسبوعين نحن قلت لكل العالم، نحن قلت لبلاد الإسلامية، رئيس الوزراء قال نحن حاضر إن أي واحد يعمل تحقيق على پهلگام على العدل، ولكن فر الهند لأنه هو قتل الأبرياء، هو قتل في پهلگام وقتل أمس في باكستان، هو قتل الأبرياء مدنيين في پهلگام أولا ثم في باكستان. وآخرا أنا أقول للعالم العربي والعالم الإسلامي وللعالم، نحن الحمد لله دولة إسلامية، دولة مسلمة، وأساسنا إسلام، أساسنا أمن. أول دولة باكستان، علماء الباكستان عطيت الفتوى ضد الإرهاب، ضد التطرف، ضد الانتحار. وكيف نحن نقبل ونؤيد الإرهاب؟ لكن من الذي قتل الأبرياء في المساجد في باكستان؟ من الذي قتل الأبرياء في الكنيسات في باكستان؟ من الذي قتل الأبرياء في الأسواق في باكستان، في الحدائق في باكستان؟ هو الهند. هل العالم لا يعرف إرهاب الهند بالتعاون الهند الذي قتل زائد من 90,000 باكستاني، فيه علماء، فيه أطفال، فيه نساء، فيه شباب، فيه مساجد، فيه مسلم، فيه مسيحي. من قتل هذا؟ من خلف هذه الإرهاب؟ هو الهند. بحمد الله نحن جاهدين ونتعاهد ثم مع الله. نحن نتعاهد أولا مع الله ثم مع جيشنا، مع قيادة جيشنا، مع قائد جيشنا، مع الدولة، مع رئيس الدولة، مع رئيس الوزراء. دماؤنا، أموالنا، أرواحنا، أولادنا حاضر للدفاع أرض الباكستان، للدفاع أرضنا ولدفاع وطننا. ونحن نقول للعالم العربي والإسلامي، لعلماء المسلمين ومشايخ المسلمين ولكبار قيادة العالم الإسلامي، أنتم لازم الآن تقوم بالقوة، الآن لازم تقوم بالقوة ضد هذا المجرمين المجوس واليهود والهند. لأنه في كشمير المحتلة الآن كمان جيش الإسرائيلي موجود، والهند والإسرائيل واحد. تنظر كيف هو يهاجم على المساجد في غزة، وتنظر كيف ليلة الماضية هجم الهند على المساجد في باكستان. نحن ليس ضعيفا، نحن لا نريد نقتل الأبرياء، نحن لا نريد نقتل المدنيين. بحمد الله من رد القوي من جيش الباكستان على الهند. فين؟ باكستان ضرب ضربا قويا على مراكز الجيش، ما قتل الأبرياء، ما ضرب على مدنيين، ما ضرب على المستشفى، ضرب على مراكز الجيش ونجح بحمد الله. وآخرا أقول كلمة واحدة لرئيس الإرهابي المودي وجيشه، بحمد الله نحن جاهدين، ونحن فاز ليلة الماضية، وبنصرة الله وبنصرة الله نحن ننتصر ونحن نفوز اليوم وغدا بإذن الله تبارك وتعالى. لا نخاف من الموت، لا نخاف من الموت، لأنه نحن نحب الموت، لأنه نحن نحب الموت، موت اللقاء بين الله وبين عبده. الموت هو لقاء بين الله وبين عبده، ونحن نتمنى الشهادة، ونحن نتمنى شهادة. وكل باكستاني في هذا الوقت
هو جاهز وينتظر أمر قائد الجيش وأمر قيادة الباكستان وأمر من دولة باكستانية. لما هم يأمروننا بفضل الله تبارك وتعالى تحت قيادة الجيش، نحن موجود على حدود الباكستان، على أي مكان هم يأمروننا، لأنه في هذا الوقت أكبر عبادة دفاع الوطن ودفاع الدين ودفاع أرضنا. وأنا أقول مبروك الذي شهداء لنا والذي مجروحين لنا. وأنا أقول شكرا يا جيش الباكستان، شكرا يا قائد جيش الباكستان، شكرا يا قائد الفضائية ويا قائد البحرية ويا رئيس الوزراء ويا رئيس الدولة. أنتم عمل الذي الشعب يريد منكم، أنتم عمل الذي أمة المسلمة يريد منكم. أنت عملت الدفاع لوطننا، والله يجزيكم خير، جزاكم الله خير. ونسأل الله تبارك وتعالى هو ينصرنا وينصر إخواننا في كل مكان، وينصر المظلومين الفلسطينيين والكشميريين في كل مكان، وينصر جيشنا ووطننا على هذا المجرم الكبير الذي حزم ويحزم بإذن الله تبارك وتعالى.